صاحب صاحب المبادره الفدائيه موفق ان شاء الله. وهنئ انفسنا بك. الله يطول عمرك. نقول انت ابن الوطن والكل يشكرك. الله يطول. وانا باسم الملك اشكرك ايضا. الله يطول. باسم الوطن وكل مواطن. الله يطول. كل واحد في المكان. لان اللي عملته ما يعمله اي واحد. فانت عملت اجراء يعني رائع جدا ويجب ان نشكرك وانت مثال للشباب الصالح. الله يطول عمرك. ارجو لك ان شاء الله التوفيق الدائم. ان شاء الله انك توفق بحول الله. طول عمرك.